ذي مزدا إلى قد نسمكتي داغن إمغنسن إغرين في توكدوث فكا التلفزيون une minute de silence à la mémoire des martyrs de la démocratie. Donc, Tamzwarouth a signé pour les candidats du ACD, وإذا يبدا ثاني يناير 4 مايو 2017 أسنيني أنسوف يسون في مدينة القصر راكومين القصر تمدينة أمزروي تمدينة إقلان ذا النار إفوكذوث إذا فانو مدان أسنيني أنسوف يسون يقلدين أبروا ذوي ذاك إكس رحيبا سين بقاو النار الحرمة دونك فكاي الساتي فاينوث الجزائر دونك يا ثمثان كيكلي ثماينوث الساعة إلى قد نمكتير ثواغيث يثمرت الجزائر ذويذ يحكم من ثمورت النار ذويذ يقلان فقروي نسمورت ثوالام ثمساتين قورا كان نذاع إلا كانت نسمكتين ذوي ذاك يقبوطين في القانون نسدريمت و2017 دونك يتمثل وذاك الساعة أثن أغال ديالنا وين داغن زمرنا داسن غردان يوكن أضحكوني وثوث دونك نقولين الساعة وذاك نختار سلو ار سي دي نختار بريميرمون دي ميليتون نختار دوي ذاك يديكرن كراون نختار دوي ذاك أذيرين دي ثما وجود دوي ذاك هذي النغن يوكل داوين أزرفيس يوجود فكان يتمثل ورتوي الغرف اللونوال أذكى غوال pour Monsieur Bali Slimane, directeur de campagne de Wilaya de l'Emir Yifnayen, Awal Orkam Amaspali. Ce que beaucoup d'autalistes n'en ont pas. نسعى هكا سوا شو أزكى أنا نقبل شعبنا نسعى un programme. Dans le programme, je ne vais pas m'étaler dessus parce qu'il y aura l'intervention des candidats. Le programme ailleurs. Donc j'appelle Monsieur Mouri Mahmoud pour présenter. أزول في الأول أزول في الأول أزول في الأكونت دونك قبل هذه ماس موري أوال دونك ندخل بس ونبريزونتي لي كونديدا ومن بعد كلي ونزيسن أدي في كواليس دونك تم زوارو ديالنا أثاي ماس موري محمود أثاي ويسين وجدي عبد النور ويسلافان سرور محمد ويس 4 متر حميلي بوبكر ويس 5 أنيزا سعدوني ويس 6 دبوب مولود ويس 7 ساعو رشيد ويس 9 متر وعلي نورا ويس 10 ماس معزوز عثمان دنساني دو تيت دو ليست دونك أوال إماس موري أزول في الأول سرفتي ثاني كاد لي بريزونطاسيون دو تو لي كانديدا اي كانديدات دو RCD دونك أسلم في الأول ندفك السلامي وذا قراني مزدا من الأقصر تغيوان مسناوث طاس كدير كازنا كتلاوين ذوك منو اما ذي ثقراوله تزول في الاول ثان ميرت نوال ميدو سا من درام ثغرين وكافرنا اللي ارسي ديال الساقيه هذه تسكي ذي ثفرانين اكيا نسقمو اغرفانا غلناو نربعه ذي ماكو اكن ثوالام سي مقدم لاقيه مقدمين لاقيه وكس مقدمين لاقينيه
إوا كان نروح ستيكلي ثمانوث الجزائر وزكا الجزائر وسيرم التلويث ذي الهنا أكافرنا غير زرع تقمات أكافرنا غير زرع دايما أسيرم سكراكون ديك روحي تجا لومبرانتينس دايما السوال إثقمات ذو سيرم. نروح على الفلانين سي مقدمنا كيا سويد ابنون ماشي سويداك يقارن إيوا ميغا منو إيوا شو تسرثيت نوان ما نروح على الفلانين نزوارنا سكتا زوارا نخسر نتاوري لقرا بنادم هذيك السيرم لا نكرا زرعا وماذا سيرم قولاونا كل غاشي إلان وبغينا راه يواكل نروح نار الفلانين خاطر ما إلا نقيم ذيك خامنا ونتكال هذه الفلانين كيدير تعلم ذا شيك تراجعوا ذا فوي تراجعوا هنشتاقي كاس واش دير نورا دي عدير أزول في اللون مسال خير في اللون كويس أعطيكم صحة غير راني ثغرية كي لو ار سي دي سلفر حذم قراني ذاكي كراون إوا كنا غد السلم سواهيل يواهيل لو ار سي دي يديبويا كيفراني ناكيا لو ار سي دي هذا اكيد نرويت مثلا سي لو سول بارتي يديروا ناس ناكي كراون الخاله ثاكي ديال كازنا كي غير يعدينا البرلمان سي البروغرام ني ودن فكاكني غير تحاسبن نكوني سي لي جون لو ار سي دي a toujours rendu hommage et pour la femme et pour les jeunes. Le RCD ماشي ذاك هذار يقروجان ما فاتت لي لوا اورغانيك نظام الى قد يلي tel pourcentage pour les femmes. Le RCD a toujours eu ses militantes et ses militants, il leur a toujours donné la chance à se présenter, à y aller de l'avant. Et كذا كي يختار le RCD كلا كراون ذيما ناس ني ديكرن دكون يقلن كراون يكسناغن ذيذون ذي كذا يلان ذي كوفريد اما ذي الموفمون اسوسياتيف اما ذي لي سانديكا اما ذي لي لوت ديموكراتيك مرة دونك هي مثلا الزول في الاول عسلامة نون اعطيكم الصحة ديراني ثغريون لو ار سي دي عطيت الصحة يمزدغ القصار أو كتمناضين أز دي الزين إكارجان الميتا سويع ذا أغتفك نتا مزوث لو ار سي دي أكني ديناك مثلا عبد النور إلا دوني لا شونس بور لا جوناس لو ار سي دي ماشي ذا السلوغو كان يتساوي سفلا من قلت كان كذفير شوية لو ار سي دي أكريي لا الجوناس لو ار سي دي أول إماتر حمايلي بوبكر الزول في الأول خلي مير في نمي درام إثملي لي ثواسايا صلف قراني دار زار دا غروان لي في مدينة القصر أنقيم قد مزيان دي تزوارا في غاد الشكرا أطاس المزيان نتا كورتو فوس القصر لا تشيك qui ont fait l'accession en deuxième division. Et je remercie toute l'équipe et je félicite ce programme contrairement aux autres partis politiques. Le programme est de nous connaître. D'où il est concrétisé, Inch'Allah. تمانا استمقرانت أنيزا ساعدوني دونك تمانا استقلان ديدنا دوبوي 89 مازالتنا طاح أسنيني أنسوفي سم غردا على القصر. أزول في الأول ثاني غادي كان شويه تسير الوقت نون لكن تسلمي مغنا سن بوغراوي يدرس تكذوث الساقين حصاير كلي الكذب تمورت الجزائر شو الكذب الدوله شو يخدم تمورت الجزائر يدري من البترول لا نغوم منا وكثي واغيثين كذوس خساري خدمن دي ثلاث سنه الساقين ما ينقص البترول يدري من البترول عيني لاندي الشويتي دميتي دو اورنجا زيغور يلي واهيلني نسلم هذاك نسنقني راك انت ذا مسنا ور يلي واهيل الفنين نتمرت الناغ
ولا ذاهي نسلوين تكذوذا قلت راه خاطر لي بارتي كاع لا ماجوريتي دي بارتي دي غاني مارسنا الفرانينا كاع اكدي ما تنطيني داش البروغرام الوين او نديني البروغرام ذاهي نسلوين تكذوذا مي اهي لاكي نسلوين تكذوذا ما تنادي فلاس ولا شيء لا شو كانوا السنه كاع والسنه كي كاين نقول لي Donc, Elf Kewel, Imas Mouloud de Boub, c'est un élu à la PUI, candidat à la députation. Donc, Issa Atas Adini, Awal Agour Kemas de Boub. الزول في الأول نشوف تنميرث إدارة نوال يتغري وقراونا encore une fois غادي غير لا سيكسيون القصار لا سيكسيون الفنايا غدا كاين تمريديتيه تنميرث نوال يعطيكم الصحة ça nous a permis الملاقا يمزداغ القصار يوكل المسلاي تزرام اوك تدون تتفرانين بس 4 ماكودي تدون أدسن كيكون دو سانكنين أدسن وياتي وكان أكون بريزونتين لي كونديدان سون أكون دينين تشو البروغرام نسون تشو كونوي أون طونك سيتويان إلا قد تميزم أتقيسم أتكتيلم أتزرم بليك ماشي كيف كيف أون تولير سي دي يديو سنة ساعة غرول تكون دي قبل غادي يهضر يدون واحد يكبرني طون وشوف ربي ماشي كيف كيف لان داير 2012 2017 هاتون تزريما راه كاش ما عندنا هاد الجميع تسنغ رديه في الاول نساعه 12 ديبوتي ديال الاولين بكيت 99% يمزدغ الاولين بكيت هاد السنار ميم با يسمعوا نسل ماشي كيف كيف نساعه لي ديبوتي ذا القصر مازال كونديدا اون 2017 ذا القصر ماشي كيف كيف واحد الار سي دي اونتر يونري يروحهم هذه فاسنيس هذه تفوتير لي لوا دو فينونس كي ابوفريز لي سيتويان لو بوبل واحد الويدي كاري تسنى غور وندي غيكون قر اقلاغ يدون انا النغ يدون انا ندو يدون اشوي ندير يغبلان نون انا نزل في اللسان شوف ربي ماشي كيف كيف دونك ويدي كيتكلحن ويدي كيتكلحني مزدا كنت قارن اي بارتيين الكل كيف كيف تزال القرن ديبوتي انا تزال فوق رسيم الى قرن صغلتي مالنا ماشي كيف كيف الار سي دي واحد لها فلان ماشي كيف كيف الار سي دي واحد لها فافاس نزرا ويدي كيجوج سالون كوتا يفون ميم با اتاندر لي 5% اديبين العيوب نسن دونك سي بور سا الى كان تشكرت الفكير ادي وث باكيتو غرمي الواشوليس مي الجامعه مولاش البوليتيك ويتسمكارا ابريل مولاش البوليتيك ويتسمكارا البروغرام سكولاس تشريع غرميس كلاكول مولاش البوليتيك ويتسمكارا الشاتو دو مولاش البوليتيك ويتسمكارا دونك الى الغاشي غادي عند بليك توت اي بوليتيك انك دير مولود سي افور بير لا بوليتيك سو لا في نو لا سوبي ونخدم هذا سرتيف اتعبير دونك الا كنخدم تا سرتيف يمكن ادنكسي البوفواريه نو دروا زرام بلي تو ساراج دون سو بيي وتسكن راك هكا قرناك تمازيغ توثليث تغناو التنصيف مي ذلك ذا هو اللي كان لا كونستيتيسيون سي بور سا كو كوم شاك اني اكام يا لاسكاس لو ار سي دي اورغانيز دي مارش لو 20 افريل ماشي كان لاسكاس يا لاسكاس دوبي 86 أول غور كالاتشي تنمير جمال فرح دام قران يلقى السيجراون يثمر لا فيل ديال كسا اون فيل où je compte beaucoup d'amis. كنت هضروا شويه sur le programme du RCD. Le programme du RCD il a été élaboré sur la base d'un constat sur les différents secteurs économiques, culturels, le tourisme, etc. وبعد خدمت un programme. Le constat est maintenant, il est alarmant. Il est alarmant dans tous les domaines. La jeunesse fuit. Je suis enseignant à l'université de Bgaïth.